السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة Skills for Your Future. في هذه الحلقة سوف أقدم لكم واحد البلاتفورم اللي غادي تخول لكم واحد التكوين عن بعد. هو واحد البروغرام دو فورماسيون دايره مايكروسوفت و لينكدين ليرنينغ و لانابيك و فونداسيون انجاز المغرب. اذا هادو لي 4 سبونسور ولا لي 4 اورغانيزاتور ديال هاد لا فورماسيون لي لو تيم ديالها جلوبال سكيلز انيشياتيف. لهاد لو تيم هذا مهارات او مبادرة المهارات العالمية الى بغينا نترجموها باللغة العربية. كتقدمها مايكروسوفت وكما قلت لكم لينكدين ليرنينغ وايضا الشريك الاخر لانابيك وفونداسيون انجاز المغرب. اذا هاد البروغرام il est conçu لواحد لي فورماسيون ديال لي ميتي دافونيغ. بالنسبه هما كونسونطري بلوتو سور دي ميتي لي بلو ريشيرشي. هنا غادي تلقاو دي فورماسيون على حسب كل واحد و لي زامبيسيون ديالو و لي زوريونطاسيون ديالو يتبع لا فورماسيون اللي كتناسب لو دومين ديالو او لا لو سيكتور اللي خدام فيه. اذا نمشيو نتعرفوا على بركه الله على الفورماسيون الاولى. لو تيم ديالها هو ديفلوبمون ويب. اذا هذه هي لا فورماسيون لا بروميير فورماسيون على الديفلوبمون ويب. جينيرالمون غتكون تقراو فيها الناس اللي غتتبع هذا الكورس هذا غادي تقرا جافا سكريبت، جافا، الاس كيو ال، اتش تي ام ال، سي اس اس اي بيتون. بالنسبه لا برونونسياسيون الى سمحوا لي كنت غلط، انا ماشي سبيسياليست في لا ماتيير. هاد لا فورماسيون غتكون فيها 13 موديل اللي هما اون ديتاي. غتقراو لي فوندمون دو لا بروغراماسيون، ليسونسييل ديال HTML5، ليسونسييل ديال CSS، ليسونسييل ديال جافا سكريبت وليسونسييل ديال جيكويري. ايضا غادي تعرفوا كومون كريي اون باج ويب انتراكتيف دوبوي اون ماكيت Photoshop avec HTML5 et CSS, l'essentiel ديال Bootstrap, l'essentiel ديال SAS, découvrir l'ES, l'UX pour le design web 2016, les fondements de l'UX, etc. Bon, هذا هو le contenu de la première formation. نمشيو نتعرفوا على la deuxième formation اللي le thème ديالها représentant commercial. Généralement les formations غيكونوا هاد لا فورماسيون تكون فيها 17 موديل اللي غيكون اوتور ديال سي ار ام، كونستامر ريليشن شيب مانجمنت، ديفلوبمون دي زافير. غتقراو ايضا بيزنس تو بيزنس اي لي ريزو سوسيو. الان غنشوفوا هاد لي موديل اون ديتاي. غتقراو على لي فوندمون دو لا فونت، لا سيونس ولا العالم ديال المبيعات، لو كوميرس، كومون réussir la prospection, comment poser des questions de vente pertinentes, comment perfectionner ses techniques de vente avec le spin selling, comment négocier ses ventes, comment répondre aux objections de ses clients. On a la pratique, des modules plutôt pratiques, comment réussir ses présentations commerciales, comment faire un bon pitch commercial, comment écouter efficacement, comment développer son assertivité, comment influencer les autres, développer la résilience, etc. etc. إذن هاد لا فورماسيون كما قلت لكم فيها 17 موديل. بالنسبه للناس اللي باغا عندها لو فولي كوميرسيال باغا تحسن منه ولا باغا دير تطور من هاد لو كوتي. نمشيو نتعرفوا على لوطخ فورماسيون. لو تيم ديالها ولا لو تيتر ديالها شيف دو بروجي اللي فيها تقريبا 14 موديل اللي غادي تقراو فيها اون ديتاي لي فوندمون ديال لا جيستيون دو بروجي، ليسونسييل ديال بروجيكت 2016، كومون جيري دي بلانينغ دو بروجي. وغادي نتعرفوا فيها ايضا على لي فوندمون دو لا جيستيون دو بروجي في لي زيكيب، في لو شونجمون في الماناجمنت، في لا جيستيون بودجيتير، او نيفو كومونيكاسيون، او نيفو كاليتي اشا ايتترا. et aussi تقراو la dimension éthique في هاد la formation. Et le dernier module, comment résoudre des problèmes de gestion du projet les plus fréquents. question des risques. شي حاجه بروفون في هاد تشوفوا شي حاجه زوينه في هاد لا فورماسيون. نمشيو نتعرفوا على une autre formation اللي هي l'administration réseau. هاد l'administration réseau فيها تقريبا 12 موديل. donc le contenu généralement هاد les modules غادي تقراو على السيرفر ويندوز، اكتيف دايركتوري، لينكس اي في ام وير،
دونك هاد الفورماسيون فيها 12 موديل اللي انتريسي يدخل يتقيد فيها. بلا ما نطول عليكم يعني نبدا نقرا كل فورماسيون يعني والكونتوني ديالها. غادي نخلي لكم هذا الفيشي بي دي اف اسفل الفيديو، اللي بغاه يحمل يدير تحميل لهذا الفيديو ويقراه يعني اون ديتاي. ابري غادي نوريكم لا ميثود ولا لا ديمارش دانسكريبسيون في هذا لو سيت، في هاد لا بلاتفورم. دونك كاينه اون اوتر فورماسيون ديال سبيسياليست du service client, satisfaction expérience client, غتقراو على لا سيزي دي دوني، السيرام، l'analyse administrateur. فيها 11 موديول تقريبا اللي هي تقريبا كدوي على سيرفيس كليونتيل، كومون لو تريتمون ديال ريكلاماسيون كليون. هذه بليتو ديال الناس اللي خدامين في لي كول سنتر ولا اللي بغاو يخدموا في لي كول سنتر، واخا ما كنصحش انا بهذا لو دومين، مي فيها شي حوايج زوينين في لا سيرفيس كليونتيل. ما كاينش غير سونتر دابيل، كاين بزاف لي سيرفيس، شاك اونتربريز عندها ان سيرفيس كليونتيل ديالها. تقدروا ديروا هاد لا فورماسيون يعني فيها بزاف لي زاتو. كاينه اون اوتر فورماسيون فيها سبيسياليست اون ماركتينغ نيميريك اللي فيها تقريبا 9 موديول اللي لو كونتوني ديالها غتقراو فيه الريزو سوسيو، سيو، بوبليسيتي، ماركتينغ اون لين، ماركتينغ بار ايميل، جوجل اناليتيكس. فوالا لي موديول اون ديتاي. une autre formation على l'administrateur système غتقراو فيها 12 موديل اللي هما غيكونوا جينيرالمون يعني كونسونطري في الديباناج، لاكتيف ديريكتوري، الماتريال انفورماتيك، سيرفر ويندوز. كاينه اون اوتر فورماسيون ديال لاناليز دي دوني فيها 11 موديول غتقراو فيها لاناليز دي دوني، لاناليز اس كيو ال اي بي اي. لي موديل فوالا اون ديتاي. بالنسبه للاناليز فينانسي فيها 10 موديول غادي تقراو جينيرالمون هاد لا فورماسيون يعني اون انجلي. For example, غتقراو strategic planning foundations, exemple un autre module managerial economics, etc. Donc généralement هاد la formation هي غتكون على l'analyse financière, la gestion du risque, comptabilité, analyse des données. بالنسبة لا فورماسيون autre formation de graphiste فيها تقراو les programmes Photoshop, Illustrator, InDesign, Creative Suite. فيها تقريبا 13 موديول يعني تو سكي كونسيبسيون د لوغو، تقراو على لي كولور، على لي بروغرام، يعني بزاف د الحويجات، لا تيبوغرافي، لا تيبولوجي ديالها ايتترا. بالنسبه لي دو ديرنيير فورماسيون عندنا لو تيم ديالهم ميتريزي لي كومبيتونس انتربيرسونيل اسونسيال. هذه اي واحد ممكن يدير هاد لا فورماسيون، كو سوا ان باشوليي ولا شي واحد اللي خدام يدير هاد لا فورماسيون. هي مزيانه بالنسبه للناس اللي خدامه وكتعامل يعني في باغ دي زيميل بروفيسيونيل. غتلقاو هنايا واحد لو موديل ديال اكريغ دي زيميل بروفيسيونيل، هو لو ديرنيير موديل في هاد لا فورماسيون. غتلقاو اوسي كومون ترافاي اون ايكيب، ايكوتي افيكاسمون. صراحه هادشي كيتعلم في البراتيك، مي سي ميو الانسان ياخذ لي كونيسونس اكاديميك افون يعني يمشي لا براتيك، يعني تكون عنده واحد الباك جراوند عنده ديجا قبل ما يدخل لو ميليو دي ترافاي. كاينه اون ديرنيير فورماسيون لي لو تيتر ديالها ولا لو تيم ديالها سو فورمي او نوفو زوتي دو كولابوراسيون اون لين. فيها 17 موديول يعني غتلقاو فيها يعني من خلالها ديفلوبيو دي كومبيتونس تكنولوجيك كي سون انورم. فوالا لا ليست. فور اكزامبل تقراو يعني لي بلاتفورم ديال جوجل ميت، جوجل درايف، جوجل شيتس، جوجل دوكس، جوجل سلايدز. فريمون هادو يعني دي بلاتفورم اللي خدمنا بهم يعني اللي كيخدموا بهم يعني حاليا سورتو افيك يعني لاغيفي ديال لا بانديمي كوفيد 19. كنتمنى انه يعني قدمت لكم يعني المجموعه ديال هاد لي فورماسيون اللي كاينين. غندوزو الان دابا لا ديمارش دانسكريبسيون في لي فورماسيون. بالنسبه لا ديمارش دانسكريبسيون اول حاجه غتدخلوا لو سيت انابيك. دونك غديروا انسكريبسيون او فورماسيون غراتويت دو مايكروسوفت جلوبال سكيلز انيشياتيف. دونك غندخلوا لهاد لو لين هذا، غادي نخليه لكم الرابط ديالو في اسفل الفيديو. هو الفيشي بي دي اف اللي درنا فيه لا بريزونطاسيون ديال لا فورماسيون. فوالا غيطلع لنا هاد البوابه الرئيسيه، هاد لا باج داكوي. دونك كاين انسكريبسيون او فورماسيون غراتويت دو مايكروسوفت جلوبال سكيلز. دونك غنجيو نعمروا لي كوردوني ديالنا. بيان سور عندنا ان كونت انابيك. دونك سيفيليتي مسيو مدام مادموازيل، لو نون ديالك، لو برينون، لا دات دو نيسونس.
le numéro de la carte d'identité nationale, l'adresse ديالك إلا كانت عندك une deuxième adresse دخلها, le numéro de téléphone bien sûr يكون disponible, l'email, l'adresse email اللي j'insiste beaucoup على هذا le point هذا لأنه من خلاله غادي يوصلك واحد الميل d'activation اللي من خلاله غادي تدخل تبع لي كور ديالك, donc تكون une email valide ودخل la région, la ville et l'agence, bien sûr le niveau d'études ديالك, spécialité et l'université. في la fin ديال الفورمulaire كيقول لك voulez-vous inscrire un atelier de recherche d'emploi, si oui تقدر دير oui تقدر دير non. بالنسبه لي ديجا انت مستفاد من هذا الاتولي دونك دير نو. حنا اللي كيهمنا دونك هاد لي فورماسيون ديال جلوبال سكيلز على انيشياتيف. دونك نجيو هنا ونديرو انغيستري. ابري كيوصلك واحد الميل داكتيفاسيون, انا باقي ما وصلنيش, كاين اللي كيوصلوا على 14 يوم, كاين اللي كيوصلوا على 16 يوم. دونك غادي نحبس لا فيديو وغادي نوريكم يعني لا ديمارش دانسكريبسيون ديال واحد لو كوتش اخر اللي ديجا حتى هي دايره واحد القناه وشرحها يعني لا ميثود دانسكريبسيون. ابري يعني لا ديمارش لي فاسيل, مي غادي نوريكم يعني اون ديتاي باش تشوفوا لا بروسيدور يعني كومبليت. في النهايه كيوصلكم واحد الايميل يقدر يتعطل شويه داك 14 جور 17 جور. بالنسبه لي انا وصلني الايميل على 17 جور اللي كيكونفيرميو فيها لانسكريبسيون ديالكم وكيفاش ممكن تبداو لي فورماسيون ديالكم. هذا هو لو سيت اللي كيصيفط لكم في الايميل, كتكليكيو عليه, من بعد كتدخلوا الكومبيتونس بور لي بوست بريز. ابري هنا كيعطيوك كاع لي فورماسيون لي بروبوزي. ها هما هنا مثلا انا بغيت ديفلوبور ويب, دير كومونسي ابروندر. هاد لاباج اللي كيعطيوكم كديروا ديماري ان كورسوس دابرونتيساج. مثلا هادي هكا تيعطيوكم هنا لي كور اللي كاينين. Je suis Jean-Luc Delon, votre formateur expert, et je vais vous accompagner tout au long des tutoriels qui... اذا كنتمنى بان لا ديمارش شرحت لكم لا ديمارش كومبليت ديال الانسكريبسيون. ما تنساوش ديروا اشتراك بالقناه وانتظروا الجديد.